الصيام في رمضان راه ماشي تجويع، راه تربية. تصور معايا النهار كامل بلا ما بلا ماكلة، المعدة ديالك كتسكت والجسم ديالك كينقي راسو، السكر كيهبط والالتهابات كتنقص وكتدخل في واحد الحالة ديال النقاء. غير كيودن المغرب اش كدير؟ بريوات، شباكية، بغرير، مقليات، حريرة عامرة بالطحين، سفوف كله طحين وسكر، وكتزيدها بالسرعة اللي كتاكل بها. انت راك ما كتفطرش، انت راك غير كتصدم الجسم ديالك. عندك شهر واحد في العام فين عندك الفرصة تنقي ذاتك من كاع السموم ديال العام كامل. ديتوكس رباني. تكيسوا على راسكم واحد شوية، الماكلة راه ما غاديش تهرب. فطروا بشوية وخلي المعدة تفيق على خاطرها، ماشي تصدمها. نقصوا من كثرة الكربوهيدرات والسكر، زيدوا شوية ديال البروتينات، وما تقلي حتى شي حاجة بالزيت الرومية، راه اكبر سم. الا كليتي بسرعة ورقتي في السكر غادي تحس بالثقل، النعاس، العصبية. من بعد كتبقى تقول رمضان كيعييني. راه طريقتك في الفطور هي اللي كتعييك. الا قدرتي تتحكم في الجوع ديالك تقدر تتحكم في الغضب ديالك، في الرغبات ديالك، في الانا ديالك. رمضان راه فرصة باش تولي السيد ديال راسك، ماشي عبد للشهوات ديالك. ورمضان مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم بالصحة والعافية.